السلام عليكم، عيدكم مبارك سعيد، كل عام وانتم بخير. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. شكرا لكم على التفاعل مع قناة ديالي. انا درت قناة جديدة شيوات فاطمة، مرحبا بكم، شجعونا خوتي خواتاتي. نبقى نشارك معكم حاجة اقتصادية ما فيها لا زواق لا نفاق، اللي درت في النهار نبقى نشاركو مع خوتي مع خواتاتي. دابا عندي هنا هاد العجين ما شاركتهاش معكم، كانت عندي البارح ودرتها في البلاستيك في الفريكو، ودابا جبتها وقلت خليني نشارك معكم اول فيديو غادي نحطو في قناتي نشارك معكم. الى عجبتكم هاد الطريقة ديال الصيغال كتبوها لي في التعاليق، غادي نشارك معكم الطريقة ديالو. دابا عندي هاد العجين راه كان مصايب ناضي ديال المسمن، كان بقى ليا النص درتو في الفريكو، دابا جبتو حتى برد، وعاد دابا راني نشكلو كويرات صغار، نتوما على حسب الصيغة اللي بغيتو، كاين اللي كيبغي طويل كاين اللي كيبغي قصير. دابا راني كنديرهم كويرات صغار وغادي نورق داك العجين ديال المسمن، كيجي بحال الورقة. المهم خرج لي هنا أربعة ديال الكويرات، ولكن تبان بزاف كنقسمهم. عندي هنا هاد الحشوه هادي، هاد الحشوه ما درتخلش فيها الخضرة حيت انا ما عنديش. المهم انا كنشارك معكم ديما الاقتصاد. دابا داك الحشوه اللي وريت لكم درت فيها الشعرية الصينية، رديت الماء يطيب حتى كيخرج داك الفوار، وخويت ديك الشعرية في واحد الطاسه وخليتها تطلقات، وقطعتها بالمقص وصفيتها ورميتها على ديك الحشوه، خلطتهم مزيان وخليتهم يبردوا باش نعمر بهم المسمن، حيت ما كيكونش داك الحشو كتكون سخونة ضروري غادي تقطع لكم داك المسمن. وداك المسمن راني كنورقو مزيان باش كيجيني بحال الورقة. وبقاو معايا ما تمشيو فين، تبعوا الطريقة باش تفهموا الفيديو مزيان. صافي دابا راني ساليت التوراق ديال العجين ديال المسمن. دابا ديك المسمنه غادي نطلقها باش نقطعها على 3 باش نعمرها بالحشوه. داك الصيغر غادي نعمرو بديك الحشوه اللي وريت لكم. ديال المسمن الا بغات تجيك، عفوا، الا بغيتو تجيكم مورقه عجنوها مزيان ودلكوها وديروها في واحد البلاستيك، دهنوها بشوية الزيت وخليوها ترتاح حتى ترتاح شوية على ما تقضيو شي شغل هكا، ورجعوا دغيا كيجي مورق. دابا غادي نطلق مزيان ديك المسمنه وغادي نقطعها ونعمرها بالحشوه. كيجيوني تما 3 ديال السيجارات في مسمنه وحده. المهم تبارك الله كيعطيني كمية كثيرة. المهم خليكم مع الفيديو. صافي ديك القضية المسمن راني طلقتها. دابا غادي نقطع بهادي، نتوما الا ما عندكمش بحال هادي قطعوا غير بالموس. غادي نقطع 3 ديال القطاعات، غادي ندير نخرج لي 3 ديال السيجارات. صافي دابا غادي ناخذ الشوا غادي نعمر بها، ما تكثروش باش ما تحلك لكمش الورقة ديال المسمن، ديروا غير. صافي دابا غادي ناخذ غير هاد القياس وغادي نحطو تمايا. غنوضح لكم مزيان. دابا غادي نطوي من هنا العجين ونطوي من هنايا باش ما تخرجليش ديك الحشوه. صافي غادي ندير له بحال هكا وغادي نرجع نطويه من هنا ومن هنا. واخا قطعت لي شوية الورقة ولكن غادي نصلحها. صلي التعمار. عندي هنايا المقله غادي ندير فيها الزيت على حسب القياس ديالكم باش يطيب هاد الصيكان، وغادي ما تجهدولاش بزاف العافية، خليوها تسخن مزيان وعاد ديروا الصيكان ديالكم. دابا الصيكان هاد المقله راه تبارك الله راه كبيرة كتهز لي بزاف. صافي غير غادي نعمر ديك نخليه تيطيب وغادي نرجع معكم.